السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعنا لكم موضوع جديد في قناة عرب تكنيكال بالنسبة كيف تركب محول لموتور اللي هو السبندل. إذا انحرق عندك المحول داخل الوحدة، انحرق عندك خط المحول في داخل الوحدة أو خط الموتور، كيف تركب لها محول خارجي من 220. طبعا المحول هو 12 فولت، بيخرج تقريبا من 150 إلى 200 واط، وداخل عليه كهرباء 220 فولت. الآن راح أشرح لكم كيف بتم عملية التركيب الوحدة الخارجية للوحدة الداخلية بطريقة سلسة وسهلة جدا. أول إشي مكونات المحول الخارجي بسيط جدا، ثمنه ما يقارب ال5 ريالات، مش أكثر من هيك. طبعا هذا أول إشي اللي على اليمين خط الباور خط الباور اللي هو 220 فولت، اللي هو الخطين إذا شايفين. وبعدين الثاني خط اللي هو الموتور، هذا خط الموتور اللي واصل في الموتور. إذا ملاحظين عند إيدي هون، هذا واصل في الموتور، خطين اللي هو الكيبل الأحمر والأسود، أنا موصلهم مع تطويلي تقريبا. هذول هم الخطين، هذول هم خطين الموتور. هذا الأوف والأون أنا ما بلزمني لأن أنا عامل خط كهرباء دايركت. وهذا خط اللي هو السرعة، اللي هي سرعة الموتور في التعلاي وفي التوطاي. طبعا هذه بكون لها 3 خطوط. طبعا انتم اثناء التركيب راح تعرفوا كيف تركبوه. اللي هو عندك خط، اذا ملاحظين اقرب لكم الصورة شوي، خط الاحمر الاسود والاصفر. طبعا هذا الخط السبيد، هذا خط يا اخوان السبيد، خط السبيد 3 خطوط. فموضوع سهل جدا في التركيب. كل خط بتركبه، طبعا الاسود يمين، الاسود يمين، الخط الاحمر اللي هو نفسه الاصفر، وانا عامل خط الاسود خط احمر، انا عاكسهم بس عشان اعرف. تمام. الوحدة هذه اللي هي وحدة انحرقت، اللي هي وحدة الموتور، هي اللي هو الدايود هذا محروق. فهذه شوية تصليحها مش صعب، سهل. بس انا في بدل ما اصلح او اجيب بورد جديدة، فحاولت اني اسوي فكرة جديدة، فعملت محول خارجي قوة اكثر، قوة اكثر، وما في ضغط بكون عندك على الوحدة الداخلية، ما بكون عندك اي ضغط نهائيا. وهذه بتكون فكرة بسيطة جدا إلكو إن شاء الله وبتفيدكم. وهذا المحول الخارجي هو محول صيني برضو، وحكيت لكم مبلغه بسيط جدا وما بيحتاج أي تعب، بتلاقوه بأي محل ببيع كهربائيات موجود فيه. والفكرة تاعيته إنه بسيط جدا وما بيحتاج أي تعب ولا مجهود في التركيب، وأنا شرحت لكم إياه. خلنا أقرب لكم الصورة مرة ثانية عشان برضو أنتم تستفيدوا. خط الباور إذا ملاحظين عليه، خط الباور، خط الموتور خطين، اللي هو هذا بوصل الموتور دايركت، هذا بوصل الموتور دايركت. وعندك خط اللي هو السبيد، خط السبيد 3 خطوط إجباري، اللي هو المفتاح المانيوال. هذا خط السبيد، مفتاح المانيوال. تمام. طبعا الوحدة، خلنا أقرب لكم الصورة على السي ان سي. إذا بتلاحظوا الوحدة أنا فصلتها من خط الموتور، أنا فصلتها اللي هو الخط الداري الكهرباء اللي واصل في مجرى السي ان سي، أنا فصلته. هذا هو مفصول دائما خلاص، لأني أنا شبكته دايركت. شوفوا هذا خط، هذا شبكته دايركت وين؟ في محول اللي هو السبندل. هذا محول سبندل خاص للسبندل فقط، هذا محول خاص يا اخوان في السبندل فقط. فلا تحاولوا
تجيبوا اي اشي ثاني لازم يكون هذا محول خاص للماتورات، لازم مش حيلا محول خاص، هذا خاص بس للسبندل. وهو حكيت لكم بتلاقوه مش انه صعب انك تدور عليه او انك تبحث عنه، فهو بسيط جدا وبتلاقيه في المحلات الكهرباء ان شاء الله. فهذه من الاختصارات اللي انا برضو حاولت اني اصلح البورد هاي، ما لقيت اي نتيجة في تصليحها لانه حاولنا نصلحها ضربت فيها شغلات ثانية، فانا ما استفدت. فبالتالي اذا حاولت تصلحها ممكن انها تخرب، واذا خربت هذه راح تحاول تجيبها من الانترنت، وزي ما قلت لكم هي بتكلفك واصلة 65 55 ما بعرف تقريبا دولار مع التوصيل، فما فيش داعي انك تدفع خسارة بتصير عليك انك تجيب. فانا ركبنا المحول الخارجي ونجح 100% والحمد لله رب العالمين. وانا بس صار التحكم من داخل الوحدة، هانو التحكم اللي هو في سرعة الموتور، سبيد في سرعة الموتور، والباقي ما تبقى في المحول كله خارجي، ما في اي شيء داخلي. والحمد لله نجحت العملية وما في اي مشكلة فيها، وبإذن الله انها بتحل لكم مشكلة كبيرة، وشغلة بسيطة هاي بتحل لكم شغلات كبيرة، وما في داعي انك تودي لها مصلح او تودي له هون وهون. وهاي شغلة بسيطة جدا انت بتقدر تسويها في البيت عندك وبتستفيد منها وبتفيد غيرك. شكرا لكم، وان شاء الله بنفيدكم بموضوع ثاني في المستقبل. الموضوع الثالث راح نحكي فيه موضوع العيار، اللي هو العيار الداخلي لماكينة السي ان سي باستخدام البرنامج اللي هو الجي، احنا بنسميه الجي كود، برنامج الجي كود، عشان تقدر تعطي مقاسات صحيحة على ماكينة ال 3040 اللي هي حكينا عنها، اللي هي ماكينة الزد دي كيو. هذه الماكينة لأن هذه الماكينة إلها مقاسات معينة خاصة، مش أي برنامج بتقبلها، وهذا البرنامج تقبل على وصلة معينة، وصلة اللي احنا بنسميها البارلل وليس السيريال. وحولنا وصلة البارلل إلى وصلة يو اس بي، إن شاء الله بنشرح لكم عنها في الحلقة القادمة، وبتكون بسيطة جدا وبرضه مش معقدة، وبنحاول نوصل لكم معلومة أنتم تستفيدوا فيها للمستقبل وما راح تغلبكم بإذن الله تعالى. وراح نشرح لكم طريقة اللي هو كيف تحط الأرقام الصحيحة والضوابط الصحيحة اللي راح تخلي لك الماكينة تعطيك قياس حقيقي في القص. أنا هذه كمان واجهتها مشكلة، دورت كثير برضو ما لقيت أحد أعطاني المواصفات الصحيحة لماكينة صينية مثل هذه 3040 في المقاسات وفي طريقة القص. فاستنتجنا إن شاء الله في الحلقة القادمة راح أعطيكم يعني طريقة شرح البرنامج وكيفية التوصيل عن طريق البارلر تحولها يو اس بي، وطريقة تحويل الجي كود موضوع بسيط جدا من برامج كانت موجودة عندي. بس أنا راح أعرفكم هسا اللي هو كيف تعملوا لها مقاسات خاصة، إنك لما تقص وتحول ملف الجي كود يطلع صحيح في القص أو في الجريفن، يطلع صحيح، ما يطلع في فارق ميلي أو 2 ميلي أو 3 ميلي أو أكبر أو أصغر. فهذه الأرقام لازم تكون صحيحة على البرنامج، وإن شاء الله راح نفيدكم بإذن الله تعالى. ولا تنسونا باللايك والشير وتفعلوا الجرس. وشكرا لمشاهدتكم، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.